Armando in the motherfucking house، Masters of Art في rap-rap.com. يا ابن الزربة، لسانك انا اشوفه على سيادك، تعرفني لو افصم عليك ريدك يفجر راسك، يرجعك لاساسك، يحبس ياخذ انفاسك، يغتصبك ويغتصب عرضك، يطبول بناسك. نسيت يا ابن القحبه شك كنت تتلزق بينا؟ انضربك بنور وترجع من غير ينام علينا. دخلوني group الماستر، خلونا اخذ فرصتي. ارماندو، بربك دخلني، خمصتني بيك زوجتي. اشرح تفسير مثله شو مايكك اغلى واحلى، لساتك مو مثل لساتك، مع العلم تقلده. مو قلت لي اعطيني مهله؟ هسه افتح نت واقول له انت شنو تكذب علي؟ شو العيشة الممله؟ لك هاي يا رجل القحبة، تبني يعني بيك ابتلي، تريد فضيحك هسه عيمة حق اصلية نصلي. بس اللي يتزوج وحدة بر وما تتشال صعبة، لا خلي في تشميرة وضحكة بدساته. ابن القحبة، طبعا عمري ما فكرت انزل ضدك لانك زبالة يا ابن زبالة، مو على مود شي، ها مو مستواي انه انزل ضدك، بس دامك عود صرت الحقير وتنزل على صاحبك، اشوف الحقارة باصولها. دامك انت بديت فاستقبلها تكعرك يا ابن القحبة. لو تسجل بحسب معدك وتغير لي هندستك، مايك شور ب 20 دولار وثقت بي اسحلك، لانك بلا كلمات رابر خاليني فلبات، تحاول توصل شهرته مثلي تدخل الدسات. بس هذا بعدك يا ابن القحبة، وهسه خلى ذكرك انك على مود لون منتدى انطيت بعرضك، بعت رابر دولتك، كنت اللي علمك وشهرك، بعد فتريونة ستي هاولك. اذكر بعد فضايح لو خلي الليلة تعدي ولا اقلبها هم وغم؟ اذكر شغله DRD اللي عشان فت باستوديو انطيته حتى طيزك، وذات الكورة ذكرك من مسحت تشبه بيدك. عرفت ليش ما نزل روحي للمثلك يا قباد؟ لان لوحة عقلي وياك كان هيك ورب العباد. شوف لك واحد بقدك تلعب وياه احسن لك، قبل لا يجن جنوني ويجيك الزيونة سقطك. rap.com.